مساء الخير. أنا المرشدة السياحية، والنهاردة قصة حياة فنان في دقيقة. فنانتنا النهاردة من نوع مختلف. فنانتنا النهاردة فعلا من نوع مختلف، لأنها فنانة مش عادية. دي الفنانة الجميلة والكبيرة ميمي أحمد، الله يرحمها. فنانة ظهرت في الأربعينات من القرن الماضي. مش معروف تاريخ ميلادها ولا وفاتها، بس اللي معروف أعمالها الفنية. وبالرغم ان اعمالها مش كتيرة ومش كبيرة، الا ان عمرها الفني هو اللي كبير، 28 سنة قدمت فيهم 4 اعمال فنية بس. ممثلة مسرح بدرجة كبيرة، ظهرت الاول على خشبة المسرح وبعد كده اتنقلت للسينما. ومن اشهر ادوارها فيلم حب من السما اللي اتعرض سنة 1943، وكانت طالعة فيه بدور الممرضة، وكان أول أعمالها الفنية. والفيلم ده اتعرض يوم 24 ديسمبر 1943، ومدة عرضه كانت 110 دقيقة، وكان من إخراج عبد الفتاح حسن، ومن تأليف محمد كامل حسن المحامي. أما عن طاقم العمل فكان من بطولة نجاة علي، محمد أمين، إلهام حسين، حسين رياض، فؤاد شفيق، ميمي أحمد، وغيرهم كتير. علشان نتنقل دلوقتي لآخر عمل فني ليها اللي كان سنة 1971، وعمرها فيه اللي هو غير معروف، بس عمرها الفني 28 سنة. والفيلم ده كان من إخراج وتأليف السيد بدير، ومساعد المخرج عصمت عفيفي. وتاريخ العرض كان 12 إبريل 1971، ومدة عرض الفيلم كانت 100 دقيقة. أما عن طاقم العمل فكان من بطولة نجلاء فتحي، حسن يوسف، محمد عبد المطلب، نجوى فؤاد، سمير ولي الدين، وغيرهم كتير. المعلومات اللي موجودة عنها على النت مش كبيرة ومش كتيرة، إلا إننا لازم نتكلم عليها ونديها حقها، لأنها فنانة كبيرة. فالله يرحمها، لأنها تركت لنا سيرة طيبة نتكلم بيها عنها. وبرنامجنا بيتكلم على الفنان الكبير والصغير، وفنانتنا النهاردة ما كانتش صغيرة خالص، دي كانت فنانة مسرح كبيرة جدا، بس السينما ظلمتها، أو حبها للمسرح غلب حبها للسينما. كلامنا عن الفنانة دي خلص، بس حلقتنا لسه ما خلصتش. تعالى دلوقتي نتكلم عن أهم جزء فيها، وهي أعمالها الفنية. قدمت 4 أعمال فنية، وهم 5 شارع الحبايب، سجن العذارى، ربيع الحب، حب من السما. الله يرحمها، لأنها تركت لنا سيرة طيبة نتكلم بيها عنها، ولأن قصة حياة الفنان لا يمكن تكون في دقيقة، وعشان كده استنونا في قصص حياة الفنانين اللي جاية. يا ترى هنتكلم عن مين؟ سلام عليكم.